السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير البنات. إن شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يلقاكم كامل بصحة وعافية ومهنيين. كما راكم تشوفوا البنات، اليوم إن شاء الله راح نخدموا هذا الريدو بالسكاي اللي راهم طوندونس في هذا الوقت، راهم بزاف يخدموا منهم ورائعين بزاف شابين. سمحوا لي البنات، كي تخدمي من هذا الموديل انسي تبدلي الريدو تاع النافذه تاعك باسكو يشد بزاف وبراتيك وتمسحيه، يعني تقدري تمسحيه شاك جور تفابوريزي هكا، تمسحيه بكاش شيفون تكون مليحه وصاي هكا يكون دائما نقي ويكون شباب. والماتير كيما تعرفوها سكاي رائع ورانا بزاف نخدموا منه هذو الايامات باسكو بزاف مليح ويشد وسهل في العمل تاعو. اللي تحب دير مشاريع تنطلق دير بالسكاي باسكو راهو مشاريع تاعو كامل ناجحه ومربحه، وربي يوفقكم البنات، واللي يسعى ويخدم كامل ربي باذن الله رايح يوفقه. كما هذا الريدو البنات نحتاجو متر ونصف من السكاي فقط مع هذيك لابوند الغوج. كل وحده تتحكم قد ما تحب دير القيس تاعها، تقدري ديري من 30 سنتيم حتى ل 50 سنتيم، يعني من 30 سنتيم 40 سنتيم الى نصف متر، كل وحده كيفاش تحب تعرض هذيك لابوند. البنات دوكا نشوفوا طريقه العمل باذن الله، تبعوا معايا لا فيديو. اول حاجه البنات نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. البنات نحتاجو متر ونصف من السكاي، كل وحده تختار اللون اللي تكون اختارته الزبونه تاعك بيان سور، واللي تكون راح تختار المشاريع تختار الالوان الفاتحه الشابه بصح. راه انا دوكا لي كليونط تاوعي كامل يخيروا هذا اللون الاسود والاحمر. اللي تجي تخدم تقول لك الاسود والاحمر صافي، كان تكوني راح تخدمي الاسود الاحمر هو اللي يمشي بزاف، والله اعلم. انا نحب الالوان الفاتحه يضوّن المطبخ يضوّننا، وكل وحده والذوق تاعها. كيما يقولوا لي غو اي لي كولور سان ديسكوت با، ما نحكوش فيهم، كل واحد والذوق تاعو. المهم البنات، اول حاجه قلت لكم نسحقوا متر، نحتاج متر ونصف من القوم من السكاي. نقلبوا هذاك المتر ونصف على اثنان كيما راكم تشوفوا باش تكون لنا العمليه سهله. نقلبوه على اثنان، يكون مغلق بيان سور. نفتحوا الجهه تكون مفتوحه والجهه هذه تكون مغلقه. نفتحوا هذه الجهه والفوق نخلو من 10 الى 15 سنتيم مغلوقه باش يبقاو شادين في بعضهم. هذو لي بانو هذو الزوج، واحد منا. وبعد نبداو نديرو في التبراج تاعنا البنات. التبراج نديروه مره واحده كي نقلبوه هكذا سكاي على اثنان. نبداو بلي كوان، فوتي لتحت في هذو لي كوان اللي راكو تشوفوا فيهم، ديري دائره منا وزيدي دائره منا باش تكون متحوف به يخرج لك متحوف. بعدها تبداي ديري بكاس ولا اي شيء دائري ولا غطاء تاع ديودورون، ولا كل وحده كيفاش تحب الحجم. كاين اللي تحب حجم صغير، كاين اللي تحب حجم كبير وحجم متوسط كيما اللي درتو انايا. تبرجي كامل وتقطعيه مره واحده، يكون سكاي على اثنان. احكميه بلي زيبانغ وبداي تبرجي. نبرجو بهذا المقاس اللي راكو تشوفوا فيه بنات. كاين اللي يكون تبراج تاعو مثلث وكاين تبراج تاعو دائري كيما راكو تشوفوا. نبرجو بطريقه سهله، وكي يبدا ما يبرجلكش قطعي به الالومنيوم هذاك اللي نستعملوه في المطبخ، يعاود يولي يخدم تري بيان باسكو دي فوا تحسيه كل حفه هكذا. قصي فقط به الالومنيوم هو ولا اي مقص واحد اخر راح باذن الله يولي يقطع مليح. المهم برجنا البنات، كملنا الريدو تاعنا. الان هذوك الفتحات اللي راهم ثم هذوك تقدري ترسميها. كاين اللي تعرف ترسمها وتبدا ترسمها في ورقه كباترون وتقطعها وتحطها على الدوائر تاعنا او التبراج تاعنا وتبدا ترسم فيها، تخرج لها بشكل مليح وكامل كيف كيف. واللي تكون مالفه تخدم كيما انا هكذا، نقلب فقط هذيك الدائره وندير وحده قدام وحده نكون راني حفظت الحجم باسكو خدمت منها بزاف. شوفوا بنات، ومن بعد بهذا المقاس الصغير ويكون شويه معوج في الامام كيما راكم تشوفوا. هذا سبيسيال تاع سكاي وتاع هذو الفتحات يديرهم لك كيفاش نقولوا كي اللوزه هكا تجي شابه. ومن بعد القطعه الفوقانيه نعاودو نولوا ليها هذه كل وحده واختيارها. كاين اللي تحب ديرها 30 سنتيم، كاين اللي تحب 40 سنتيم، كاين اللي تحب 50 سنتيم، كل وحده كيفاش تحب على العرضه تاعها. انا درتها هنايا 40 سنتيم، ما لحقتش نصف متر.
وحطيتها البنات، درت لها التبراج تاعها عادي، درتها على 2 كيما درت للريدو، ورسمت الدوائر تاوعي، من بعد برشتها على 2 ايضا باش تجي سهله. شوفوا شحال تجي شابه. درت تبراج عادي، تقدري تموديفي وتقدري ديري بزاف اشياء. انايا كي نعود راح نخدم حاجه هكا ليا ولا راح ندير نشاركها معكم جوست في القناه، راح ندير شغل لمسه تاعي، ندير حاجه نكون خممت فيها، وكي يكون طلب الزبائن ندير لهم واش يحبوا هما. بيان سور ما حاش نفرض عليهم الحاجه اللي تعجبني انا. يقول لك ديري لنا هذه الطريقه تاع التبراج العادي الدائري هكذا بنات، نفس الطريقه درت. مره واحده قلت لكم تبرجوها على جهه باش ما ضالوش تفتحي وتوسي بالوحده، عمل متعب. وبعدها نحدوا المنطقه اللي راح نديرو فيها لا ترينغل تاعنا. هذه اسهل طريقه باش تخدمي وين تدخل لا ترينغل. شوفوا البنات، تخلي هكذا من للفوق 20 سنتيم كل وحده على حساب لا ترينغل، كاينه رقيقه كاينه خشينه، كل وحده كيفاه. ديري خط بمسطره طويله وتحكمي الفوق تقلبي وتشديها بلي زيبينغل وتخدمي، راح تكون لك طريقه سهله. وكاين اللي تحب تخدم هذوك القطع وتلصقهم كل قطعه وحدها كل قطعه وحدها وتدخلي فيهم. هذه انا تجيني سهله وبراتيك ومالفه نخدم بها. وتحدي ثاني لتحت كل وحده وين تحب المكان وين نلصقوا الجهه تاع هذوك دو بانو وين نلصقوهم. ديري خط هكذا وحطي البانو تاعك هذاك اللي خدمناه بالاسود، تحطيه وتحكمي بلي زيبينغ وتعقبي بالماكينه بطريقه سهله وسريعه. والان هادو تخدمي ان بابيون عادي وتحطي معاه ملعقه و وين كنت البنات، تحطي معاه ملعقه وشوكه كيما راكم تشوفوا، تحطيهم هكذا وترسميهم تخرج لك هذاك الشكل. واللي عندها الباترون تستعمل الباترون تتجبدوا من الانترنت. والبابيون ثاني تخدمي كل واحده والشكل اللي تحبوه. هادو دي باترون تتجبديهم من الانترنت بلامبريمونت. واللي تعرف ترسم راح ترسمهم وتخرج خير من اللي نلقاوهم حنايا ويكونوا مميزين الشكل تاعك الخاص اللي وحده ما دارته. هذا هو الوقت اللي رانا فيه، النجاح يكون بالتميز وبالاشياء اللي ديريهم انتيا من راسك. وهنا هذو اليدين اللي راح نحكم بهم لي بانو تاوعي. شوفوا قطعه عاديه كل وحده كيف تحب الطول والعرض، كاين اللي تحب تصيرو كاين اللي تحب ديرها عريضه صغيره، المهم. وديري لها هذا ستراكش اللي يحكم منا. ديري قطعه لداخل وقطعه من الفوق باش يحكموا يشدوا لنا الريدو تاعنا كيما راكم تشوفوا البنات. وبعدها نلصقوهم كل وحده تلصق وين راهي حابه. نكاسيو بيان سور في جهه الاسود نلصقوا لي موتيف روج، وفي جهه الروج ولا الاحمر نديروا لي موتيف نواغ اللي عندنا هكذا البنات. هنايا دوكا نوريكم الشكل تاعو النهائي، نوريكم قبل كيفاش لصقته وبعدها نوريكم الشكل النهائي. ان شاء الله تكون واضحه الامور ويكون سهل العمل تاعو. شوفوا يعني الاسود والاحمر يجوا شابين هكذا البنات كيما راكم تشوفوا. راني حددت مازال ما لصقتهمش، حطيت برك الاماكن وين راح ندير لي موتيف تاوعي. شوفوا حبيت ندير لي بابيون هنايا لتحت وندير هذاك الموتيف طلعته شويه باش هذيك المنطقه يتحكم فيها هذاك اليد تحكم لنا الريدو. ودرت هاي اللصقه اللي نلصق بها، هذه احسن نوع من اللصاق للسكاي، تلصق روعه. كولغيت هذه تاع الجزائر ورخيصه، عندك هذه الصغيره دير غير 10000 والكبيره دير 20000 22000 كل منطقه وكيفاه. لصقت هنا هادو والفوق في الجهه الحمراء درت وحده سوداء فقط تلصقي بها. وشنو ما تكثريش، ديري شويه برك ومسحيها هكا على الجوانب بالبوشون ولا باللصقه باش تمشي لك. وحطي الاخر الموتيف تاعك وضغطي عليه شويه بيدك وصبري شويه راح تلقاها. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع نهار اليوم البنات وتكون نفعتكم. واي وحده حابه تخدم تبدا تخدم البنات طريقتهم سهله ورائعه وراح يكونوا مشاريع مربحه لاي وحده. ان شاء الله ربي يوفقكم البنات، وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.